السلام عليكم شباب، هذا فيديو قصير بس نسألكم سؤال. هسه شوفوا ذن الزواجل خلينا جواهن بيضة مال دجاج، ايش تتوقعون تصير لو ما تصير؟ كتبونا بالتعليقات. تنجح هاي العملية؟ هن نامن عليها اليوم تقريبا، ما اعرف قد بالشهر حاليا، خل اشوف. اليوم 13 يمكن 13. انا خليتها بداية شهر السادس، يعني بعد يوم 20، ما اتذكر بالضبط بداية شهر السادس شوكت، يعني خلينا نقول ننتظر بعد يوم 20، لان فرخاتهن. هاي بيضة واحدة مال دجاج. شوفوا هذه بيضة مال دجاج، بس انه قاعد يقفن عليها صار تقريبا اكثر من 10 ايام، فننتظر ونشوف. اريد تعليقاتكم، اللي يتوقع تصير واللي يتوقع ما تصير. من الخانات احنا مفرين لاني شلنا بيضاتنا الايرانيات. فهذا فيديو قصير دقيقتين ننزله لكم. جو حار صعب اصعد لفوق. زين شوفوها، هاي بيضة واحدة مخلينا انا قاعد ينامن عليها. هذا الفحل وهذيك الطيرة، لأن فرخاتك واحدة. هذا مريش، يعني جدر قليل بيهم الحمد لله، صار إن شاء الله. ننتظر تعليقاتكم شباب في مال.